الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، حياكم الله. هذا اليوم في المجلس الثاني من مجالس درس أصول الفقه في باب القياس، وقد وصلنا إلى أو أنهينا شروط الأصل، وقلنا الشرط الأول بسرعة نعم أن يكون شرعيا، لا حكمه شرعيا لا لغويا ولا عقليا. جاء هذه يا شيخ، أن يكون حكم الأصل ثابتا بالنص من كتاب أو سنة. نعم. الشرط الثالث ذكرونا. يا شيخ. أن لا يكون دليلا يشمل الفرع والأصل، دليلا عاما يشمل الفرع والأصل. أن يكون الأصل متفقا عليه بين الخصمين في باب المناظرة. الشرط الذي يليه الخامس أن يكون معدولا. من يكمل؟ أيها شيخ. أن لا يكون معدولا به عن سنن القياس. الشرط السادس أن لا يكون منسوخا. انتهينا من هذه الشروط وطبقنا على القياسين أو الجدولين الأولين، ورأينا صحة القياس في هذين الجدولين. ننتقل الآن إلى شروط الفرع. قلت لكم أن عندي الأركان 4: أصل وفرع وعلة وحكم. الحكم ثمرة نتركه، وإن كان يدخل في حكم الأصل وحكم الفرع. انتهينا من الأصل، بقي الفرع ثم العلة. نأخذ الآن شروط الفرع. الركن الثاني الأول أن تكون علة الأصل موجودة في الفرع. العلة الموجودة في الأصل لابد أن تكون موجودة في الفرع. نأخذ مثال يناقض هذا. المثال هو الأصل الخمر، الفرع المنشطات. فبعض الناس في هذا الزمان مثلا يستخدمون المنشطات لأجل الرياضة، صح؟ لاعبو الكرة يستخدمون أو ألعاب القوى يستخدمون المنشطات لأجل أن تنشطه، وتجده صاحي ويعرف. وكذلك أصحاب السيارات السفر يستخدمون المنشطات لأجل أن يسافر، فمثلا يذهب إلى جدة أو يأتي من جدة إلى هنا، ينزل الغرض ويرجع جدة في نفس اللحظة، وصاحي طول الوقت ولا ينام. والسبب استخدامه لليش؟ للمنشطات. إذن المنشطات من المخدرات. المنشطات من المخدرات. ونقيس نلحق الفرع اللي هو المنشطات من المخدرات بالأصل وهو الخمر، فيكون الحكم حرام هذه المنشطات، ويجلد 80 جلدة أو 40 جلدة بحسب المذهب الذي عليه القاضي. فلماذا؟ لأن المنشطات من الخمر، والعلة الجامعة بين الأصل والفرع هي الإسكار. فالخمر مسكر حيث أنه يذهب العقل، والمنشطات ما رأيكم؟ ما رأيكم بهذا القياس؟ ما يوافق عليه، ليس بصحيح. لماذا؟ هل المنشطات تذهب العقل؟ تعمل له تصفية يصبح العقل متزن، صلى الله العافية. إذن العلة هل هي موجودة في الفرع؟ إذن بناء عليه فلا نقيس المنشطات على ليش؟ على الخمر. لا نقيس المنشطات على الخمر. لماذا؟ لأن المنشطات ليست مسكرة. بناء عليه المنشطات جائزة، ينفع؟ ليش؟ إذن عندنا إذا فسد هذا الدليل فليس معناه فساد الحكم، بل معناه وجود دليل آخر. لا يلزم من نفي الدليل المعين نفي المدلول المعين. هذه قاعدة قاعدها شيخ الإسلام.
لا يلزم من نفي الدليل المعين نفي المدلول المعين. فإذا نفينا الدليل فليس معناه أن الموضوع انتهى، عندنا أدلة أخرى منها الضرر. طيب قد يقول قائل نرجع إلى الدخان، الدخان محرم لوجود الضرر. يجيك واحد يقول طيب أنا أعرف ناس كثير له 40 سنة مدخن ومع ذلك إيش؟ ما عنده ولا أمراض ولا شيء، إذن الدخان غير ضار، إذن الدخان جائز. من باب النكتة، في واحد قابل شيبة يدخن فقال له قال بنصحه، بعدين سأله قال له من متى وانت تدخن؟ قال من 58 سنة. قال 58 سنة وانت تدخن؟ قال ايوه. قال والله بغيت انصحك لكن تدري كمل. فعلى كل حال نرجع إلى موضوعنا، نقول هل الدخان ضار؟ طيب لو واحد قد يقول قائل لا، إذا أدمن الدخان أصبح ضار. فالجواب أن لو أدمن واحد على البرتقال ضار، يتضرر جسمه ويمرض، وقد يتسمم الجسم ويموت. لو أدمن على أكلة معينة أو فاكهة معينة تضره. فالإدمان على الشيء يضر وليس في ذات الشيء. والله مشكلة، إذن الدخان جائز، انتهينا خلاص. فما الحل لهذه المشكلة؟ خلاص لو قال لك واحد هذا الكلام ايش تسوي؟ تقول له خلاص أقول لك دخن زي الرجال راي 58 سنة. الحل هو أنت لست مقياسا وأنا لست مقياسا، المرجع في ذلك إلى أهل الخبرة وأهل الشان والاختصاص. والأطباء عامتهم إن لم يكن اتفاق بين الأطباء أن التدخين هو أهم سبب لوجود السرطان ولوجود الأمراض ولتليف الكبد ولتأثر الرئة، وعدد الأمراض التي يسببها الدخان تفوق 20 مرضا، ثم تأتي تقول ليس بضار. إذن كيف أعرف الضار من غير الضار؟ أما قضية الإدمان على الشيء، نعم الإدمان على الشيء يضر لكنه ليس دليلا، ولذلك المرجع لي ولك الأطباء المتزنون العقلاء هم الذين سيخبرونك سواء كان مسلم أو كافر، سواء كان هذا الطبيب مسلم أو كافر. فالمرجع في تحديد الضرر أهل الشان والاختصاص وليس أنا وأنت، وهذا يسمونه تحقيق المناط. طيب إذن نقول ماذا في حكم المنشطات؟ الحكم الأصل فيها الضرر، والمرجع فيها أهل الشان والاختصاص. فنسأل الأطباء هل هي ضارة؟ نعم ضارة، ويلحق بها المفترات مثل القات وغيره. واذكر أنا صار بيني وبين واحد مناظرة في هذا، مناقشة طالت في هذا الأمر، فقال لي أهل نجد الشيخ محمد بن إبراهيم مفتي الديار السعودية وقتها أفتى بأن القات حرام، وفي علماء فلان وفلان أفتوا بأنه حرام، ولا أدري هم ما يعرفون القات أصلا. إحنا أصحاب الشان وإحنا اللي نعرف القات، ونحن نعرف أنه لا يضر وأن ما في أي مشكلة وهو مجرد تسلية. فقلت له وإن قلت هذا فما رأيك في الشيخ حافظ الحكمي الذي رد على صاحب القصيدة التي يبيح فيها القات بقصيدة أخرى يبين فيها حرمة القات، وهو من أهل البلد ويعرف هذا الشيء، ماذا تقول في هذا الرجل؟ فسلم. فإن كان مسألة مقاييس بحسب المشايخ، لا، عندنا علماء من اليمن وغيرها من كثير من البلاد يبينون أن القات ضار ومفسد، والواقع خير شاهد بذلك. طيب نرجع إلى المثالين. المثال الأول، هل فيه أن الفرع لا يدخل في عموم أو في العلة، أو هل العلة غير موجودة في الفرع في قضاء الحزين أو الجائع؟ ما رأيكم، توجد ولا ما توجد؟ موجودة بتمامها. جيد. المثال الثاني، رفع العار عن المقذوف، هل هي موجودة في المحصن الذكر؟ موجودة. إذن العلة موجودة، علة الأصل موجودة في الفرع ولا إشكال. الشرط الثاني، ألا يكون الحكم في الفرع
ثابتا قبل الأصل. هناك مسألة اشتد فيها النقاش بين الأحناف والجمهور، وخاصة الشافعية أبرز المذاهب الثلاثة، المالكية والشافعية والحنابلة أبرزهم المذهب الشافعي، حتى أن بعض العلماء ما يعرف إلا شافعي حنفي، ما يعرف بقية المذاهب، مثل الزنجاني في تخريج الفروع على الأصول وغيره. فالحاصل أن هذا أن الأحناف يرون أن الوضوء ليس عبادة فلا يحتاج إلى نية، إنما هو شرط من شروط العبادة وهو الصلاة، ولذلك لا يرون بالنية. فلو أن إنسانا فك الماء وجلس يغسل يده ومسرح ولا هو يريد الوضوء ولا شيء، تمضمض واستنشق، غسل وجهه، غسل يديه، مسح راسه، غسل رجله، قال والله اني توضأت خلاص اذن اروح اصلي. على مذهب الأحناف صلاته ماذا؟ صحيح. على مذهب الجمهور صلاته باطلة، لأن الوضوء يشترط له النية. الأحناف يقولون ماذا؟ يقولون الوضوء ليس عبادة مستقلة، بل هو شرط من شروط الصلاة، مثل ستر العورة. فلو أن الإنسان كان عاريا ثم لبس ثيابه بدون نية الصلاة، ثم خرج وقال بروح أصلي، فمر به المسجد وصلى، صلاته صحيحة ولا باطلة؟ صلاته صحيحة، مع أن لما ستر عورته لم يكن يقصد في ستر العورة الصلاة. إذن لا يشترط في ستر العورة النية، والوضوء شرط من شروط الصلاة، فلا يشترط في الوضوء النية، ولا يشترط في اجتناب النجاسة النية، ولا يشترط في استقبال القبلة النية، إنما يشترط في الصلاة لأنها عبادة مستقلة وليست عبادة تابعة. هذا مذهب الأحناف، مذهب وجيه وقوي. الجمهور يقولون لا، الوضوء عبادة مستقلة، ليس مثل ستر العورة ولا اجتناب النجاسة ولا الطهارة من الأنجاس ولا الخبائث ولا استقبال القبلة أبدا، هو عبادة مستقلة، وبناء عليه فهو يفتقر إلى النية. واستدلوا بقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق إلى آخر الآية. لكن هذه الآية ليست فيها تلك الدلالة الواضحة، فاحتاجوا إلى القياس، فقالوا التيمم عندنا وعندكم أيها الأحناف يحتاج إلى نية، يفتقر إلى النية. فأنتم قبل التيمم تقولون انوي ثم تيمم ثم صلي، ونحن نقول في الوضوء انوي ثم توضأ ثم صلي. فنحن اضطردنا في الوضوء، اضطردنا، وفي التيمم اضطردنا، فقاسوا الوضوء على التيمم، قاسوا الوضوء على التيمم. فقلت كما لو قال الشافعي الوضوء على التيمم في الافتقار إلى النية. لكن عند الشافعية مشكلة، متى شرع الوضوء؟ شرع في مكة. طيب ومتى شرع التيمم؟ شرع في المدينة عندما من يكمل الجهة هذه. متى شرع التيمم في المدينة؟ واحد يتجرأ كذا يتكلم، تفضل. لما ضاع عقد عائشة، أحسنت، وهم مقبلون من غزوة من الغزوات، والغزوات في المدينة، من غزوة من الغزوات سقط عقد عائشة، فطوال الليل أمر النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة أن يبحثوا عن العقد، وطال الليل، هذا صحيح في حديث في صحيح البخاري، وطال الليل وهم يبحثون، فغضب الصحابة وجاءوا إلى أبي بكر، ما يقدرون على النبي صلى الله عليه وسلم، وقالوا إن ابنتك عائشة حبستنا على غير ماء، ونحن نبحث عن العقد لم نجده، وسنصبح الفجر لسنا على ماء. فجاء أبو بكر فوجد النبي صلى الله عليه وسلم قد توسد فخذ عائشة ونام، فكان يطعنها في جنبها ويقول أو حبست الناس عن الماء وليسوا على ماء، وشدد عليها تقول فما يمنعني إلا مكان النبي صلى الله عليه وسلم مني. ثم لما جاء الصباح
استيقظوا فنزلت آية التيمم، فقال أسيد بن الحضير: هذا ليس بأول بركتكم يا آل أبي بكر. وتيمم الصحابة وصلوا، فلما أنهضوا البعير وجدوا العقد تحته، فهذا يدل على أنها بركة لآل أبي بكر، وأيضا لبيان الحكم الشرعي، وأيضا للصحابة رضوان الله عليهم، ثم كان هذا العقد سببا في هذا الحكم. فكان التيمم متأخرا عن الوضوء. طيب، في الفترة من تشريع الوضوء إلى تشريع التيمم هل كان يشترط النية عندكم يا شافعية؟ قالوا نعم. قال طيب إذن دليلكم غلط، لأن التيمم متأخر عن الوضوء المتقدم، فدليلكم فيه إشكال. فإذا تأخر الأصل عن الفرع ففي هذه الحالة الاستدلال بعيد جدا. اسمع معي: كما لو قاس الشافعي الوضوء على التيمم في الافتقار إلى النية، فإن مشروعية الوضوء سابقة لمشروعية التيمم، فلا يقاس الوضوء على التيمم. وبذلك أبطل قياس الشافعية الوضوء على التيمم في إيجاب النية بجامع أن كل منهما عبادة مشروعة. وعلى كل حال الصحيح طبعا هو قول الجمهور أن الوضوء يفتقر إلى النية ليس لهذا الدليل، وإنما لدليل آخر، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم أثنى على المتوضئ في وضوئه، وثناؤه دليل على استحباب الفعل فيكون عبادة مستقلة. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: فإذا غسل وجهه تناثرت خطاياه من وجهه حتى تسقط مع آخر قطر الماء، ثم يغسل يديه إلى المرفقين فتتناثر خطاياه مع آخر قطر الماء، ثم يمسح رأسه ثم رجليه إلى آخر الحديث. فهذا دليل على أن الوضوء عبادة مستقلة، حيث أثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة، مثلا يبلغ الوضوء أو تبلغ حلية المؤمن ما بلغ الوضوء، وغيرها من الأدلة، مع أنه لم يربطها النبي صلى الله عليه وسلم بالصلاة. ثم إن الوضوء ليس خاصا بالصلاة بل هو أوسع. فهل يمكنني أن أتعبد لله هكذا فأذهب فتوضأ ثم أذهب؟ نعم، هذه عبادة مستقلة كعبادة صلاة الضحى مستقلة، فيجوز لي أن أتوضأ وأذهب وأجعل هذا الوضوء عبادة مستقلة، لا إشكال في ذلك بإذن الله عز وجل. لماذا الأحناف يقيسوا التيمم على الوضوء في عدد الشروط؟ ارفع صوتك يا شيخ. لماذا الأحناف يقيسوا التيمم على الوضوء في عدد الشروط؟ ما قاسوا يا شيخ. لماذا لم يقيسوا؟ فجعل حكم التيمم في اشتراط النية كحكم للوضوء. ما فهمت. الآن خلينا في الأحناف. الأحناف ما اشترط نية التيمم، لم يشترطوها للتيمم ولم يشترطوها للوضوء. فرقوا بين التيمم الأحناف فرقوا بين التيمم والوضوء. لماذا؟ لأنهم يرون أن التيمم قضية حكمية غير معقولة المعنى، فما الفائدة من مسح وجهه ويديه؟ وما علاقتها بتطهير وجهه ويديه؟ بخلاف الوضوء عبادة معقولة المعنى، فلما كانت عبادة تعبدية جعلوها عبادة تتعلق بالنية فتحتاج إلى النية. طيب، سجلوا عندكم الأصل والفرع. بقي حكم الأصل الافتقار للنية، والعلة قالوا عبادة مشروعة فتفتقر للنية. الدليل: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. طيب، في المثالين، مثال قضاء الغضبان، هل الفرع جاء بعد الأصل أم قبل الأصل؟ نرجع إلى الفرعين صفحة 2. والفرع الثاني قذف المحصنين الغافلين الذكور، هل جاءت هل الفرع كان قبل الأصل؟ لا، صح ولا لا؟ إذن نقول أن القياسين صحيحان. طيب، ننتقل الآن إلى ثالثا، وهو أهم الشروط، شروط العلة
التي هي العمود الفقري لباب القياس، والأساس الذي يبنى عليه باب القياس هو العلة. فإذا عرفنا العلة وأدركناها سهل علينا معرفة القياس، لأن الأصل والفرع أمر هين، الإشكال دائما في العلة. لكني أقول لكم أن العلة وصف، إذا أردت أن تعلل فلا بد أن تصف فتجعل لها وصفا. الشرط الأول أن تكون مشتملة على حكمة مقصودة للشارع من شرع الحكم تبعث المكلف على الامتثال. لا بد أن يكون هناك مقصود شرعي. العلة الغاية الكبرى منها المقصود، ثمرتها المقصود الشرعي المبني عليها، وهذا سيتضح لنا في أهم أبواب مسالك العلة وهو المناسبة والإخالة. فلذلك لا أريد أن أفيض في هذه لأن سيأتي لها شرح مطول إن شاء الله هناك. فالشرط الأول أن تكون مشتملة على حكمة مقصودة من الشرع. طيب، نفهم من هذا الكلام ماذا؟ أن هناك فرقا بين العلة والحكمة. الحكمة شيء والعلة شيء. كيف؟ ما العلة من تحريم الخمر؟ قولوا الإسكار، خلاص. ما الحكمة من تحريم الخمر؟ لا، اللي يعرف، نبغى واحد يجاوب عشان نسمع صوته. الحكمة من تحريم الخمر ما ينبني على شرب الخمر من مفاسد، فيقتل أحدا، أو أنه قد يقع على أحد من أهله، أو يضيع مالا. فوجود الخمر الحكمة من تحريمه أنه قد وجد منه مفاسد كبيرة، مفاسد على الجسد بالأمراض، ومفاسد على المال بضياع المال. ولذلك إذا سكر بعد ذلك يهدر أمواله، وقد يقتل، وقد يزني، وقد يقع على محارمه بسبب ذهاب عقله، يصبح وحشا مفترسا. فالحكمة هو ما يحصل من مفاسد بسبب شرب الخمر. إذن هناك فرق بين العلة الإسكار، ذهاب العقل. الحكمة لا، المفاسد المترتبة على شرب الخمر. إذن في فرق بين العلة والحكمة. طيب، والسبب؟ هل في فرق بين السبب والعلة والحكمة؟ نعم. إيش السبب في شرب الخمر؟ صديق السوء، صح ولا لا؟ هذا السبب في شرب الخمر. الإسكار والحكمة ما يجر من مفاسد. إذن هناك فرق بين السبب والعلة والحكم، وكلها موجودة في هذا المثال، فلا بد أن نفرق. إذن نقول الشرط الأول أن تكون مشتملة على حكمة مقصودة للشارع. لكن متى تكون الحكمة علة؟ هذه لم أذكرها. أحيانا تكون الحكمة ليست علة ولا يجوز التعليل بالحكمة، وأحيانا يجوز التعليل بالحكمة، وهذه واضحة في الشرط الثاني، أن يكون الوصف، وقلت لكم العلة وصف، أنت تصف. العلة في الخمر الإسكار، الإسكار ما هو؟ وصف، فأنت تصف حال ذهاب عقله. العلة في البر كونه ربويا، الطعم أو الكيل، هذا وصف، فلذلك سميها وصفا أو سميها علة فلا فرق، المعنى واحد. وإن كان الوصف جنس والعلة نوع، لكن من باب التوضيح. الشرط الثاني أن يكون الوصف المعلل به ظاهرا ضابطا لحكمة. دخلت شرطين في شرط واحد للتسهيل. أن يكون الوصف المعلل به ظاهرا، فهل يجوز التعليل بالخفي؟ فمثلا الأسد، اسم الأسد يدل على الشجاعة، هذه علة، هذا وصف ظاهر. كونه أبخر هذا وصف خفي. الوصف الخفي لا يستخدم، ولا يجوز استخدام الوصف الخفي في الأحكام الشرعية، فلا بد أن يكون وصفك ظاهرا. هذه نقطة. اثنين، ضابطا لحكمة، لا بد أن يكون وصفك منضبطا، لا بد أن يكون الوصف منضبطا. فهل المشقة وصف منضبط؟ لا، فقد أجد أنا المشقة في السفر وأنت لا تجد المشقة في السفر. قد إني أسافر من هنا إلى محايل أكثر من 80 كيلو وأكون أوصل وأنا تعبان، وهذا يسافر إلى تبوك ولا يجد أي تعب.
فالمشقة قضية غير منضبطة وترجع تختلف من شخص إلى شخص آخر، فما نستطيع أن نجعلها ضابطا. فهل يجوز أن نقول الإفطار في نهار رمضان للمسافر علته المشقة؟ يجوز أن نقول هكذا؟ لا، لأن المشقة لا تنضبط، إنما نقول علته السفر، ففرق بين الأمرين. فلا بد أن يكون الوصف منضبطا. وسأوضح أكثر في قضية الفرق بين العلة إذا كانت في حكم بين اثنين، وفي علة إذا كانت في حكم يتعلق بشخص واحد. قلت أن يكون الوصف المعلل به ظاهرا ضابطا لحكمة، لا حكمة مجردة. إذن الحكمة نوعان: إن كانت الحكمة مجردة فهذه لا يعلل بها الأحكام ولا تسمى علة، وإذا كانت الحكمة منضبطة ظاهرة فيجوز التعليل بها الأحكام، وهذا هو مسلك المناسبة الذي سنأخذه بعد قليل. طيب، ظاهرا ضابطا أو ظاهرا منضبطا. ظاهرا ما عكسها الخفي. قلت فتخرج العلة الخفية كالرضا في البيع. يشترط في البيع شرط مهم جدا، وهو أن يكون البيع عن تراضي، ولذلك الله عز وجل قال: إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما البيع عن تراض. فيشترط في البيع التراضي. لكن ما الذي يدل على أن فلان راضي؟ شو يدلني عليه؟ في شيء ظاهر ولا خفي؟ واضح الآن؟ الرضا قضية خفية في نفسه، وذلك بعض الناس يجيك يقول لك الساعة في يدك، يحط يده على ساعته ويقول قامت، ما أدري موجودة الآن ولا انتهت، كانت قديما موجودة. أو يأتي واحد يشوف مثلا سيارتك وعجبته السيارة، سيارة جميلة موديل مثلا 2010 2012، بس إن كنت مهتم في سيارتك، فيقول عليك وجه الله أنت تبيعني السيارة. يحصل في الواقع ولا ما يحصل؟ ثم يلزمك أن تبيع السيارة، وإذا ما بعت السيارة يمكن يحسدك ويعينك وتروح عليك السيارة كلها، فتجد نفسك مكره أن تبيعه. حاصل في واقعنا ولا ما هو حاصل؟ طيب، هل يجوز هذا البيع؟ نقول لا، ما يجوز. لكن الرضا قضية ماذا؟ خفية. كيف أعرف هذا الرضا؟ مشكلة ولا ما مشكلة؟ مشكلة. فلذلك الفقهاء عندما تعاملوا مع هذه المسألة استخدموا بدلا من الرضا الصيغ، سواء كانت الصيغة القولية أو المعاطاة اللي هي الصيغة الفعلية، فاستخدموا بدلا عنها الصيغ، لأن صيغة الإيجاب والقبول بعتك واشتريت هذه ظاهرة، فاكتفوا بها عن الرضا، فذكروا الصيغ أو أن من أركان البيع صيغ البيع أو المعاطاة للصيغة الفعلية. إذن استخدموا الظاهر وتركوا الخفي. الثاني، لكونها ظاهرة منضبطة وتخرج الحكمة غير المنضبطة كالمشقة. فلماذا أباح الله لنا الفطر في السفر؟ لأجل المشقة. لكن المشقة قضية منضبطة؟ لا، ما تنضبط، تختلف بحسب الأحوال. فقلت وهي تختلف باختلاف الأشخاص والأحوال اختلافا شديدا. فنيطة، المناط هو العلة، فعلل حكم الفطر في نهار رمضان والقصر في الصلاة في السفر، علق أو أنيط بالسفر ذاته، لأن السفر لازم المشقة، فأتوا باللازم. وهذا يدل على قياس الدلالة، هذه صورة من صور قياس الدلالة. فالعلة في السفر هي ماذا؟ الحكمة في السفر هي المشقة، والعلة في السفر هي السفر، لأن السفر ظاهر، واحد ركب سيارته ومسافر، هذا ظاهر، وأيضا منضبط، أستطيع أن أحدد ب80 كيلو فما فوق، أو بالعرف. خلاص انتهينا. إذن يشترط في العلة أن تكون ظاهرة وأن تكون منضبطة. ارجع معي إلى المثالين. المثال الأول قضاء الغضبان، لا يجوز قضاء الغضبان. لماذا؟ العلة تشويش الفكر المانع من استيفاء النظر في الحكم. الفرع قضاء الحزين والجائع والعطشان.
ما رأيكم؟ هل ترون أن هذا القياس صحيح وأن العلة ظاهرة منضبطة؟ تشويش الفكر المانع من استيفاء النظري في الحكم، ما رأيكم؟ هل ترون أنها ظاهرة منضبطة أو أنها خفية أو أنها غير منضبطة مضطربة؟ ما رأيكم؟ فكروا. ها، أحد عنده جواب؟ أيوة أنت يا شيخ. ظاهرة منضبطة غير منضبطة. التشويش يختلف من شخص إلى شخص. سمعتوا ايش قال؟ يقول هي غير منضبطة، غير منضبطة، لأن التشويش يختلف من شخص إلى شخص ومن حال إلى حال. وأظن واحد منكم قال هذا الكلام في بداية الدرس. طيب هل هي ظاهرة أو خفية؟ التشويش الحاصل في ذهن القاضي هل هو خفي ولا ظاهر؟ خفية؟ ألا ترون أنها خفية؟ هذه قضية في نفس القاضي. أنا وش عرفني أنا لو أنا جالس أمام القاضي ما أدري هو مشوش الفكر أم حاضر الفكر، فهل هي منضبطة؟ قلنا لا. هل هي ظاهرة؟ قلنا لا. إذن بناء عليها العلة غلط. ترد؟ تفضل. هي ظاهرة بالنسبة بين اثنين وغضبان. هو أدرى بحاله بالنسبة له ظاهرة. إيه طيب منضبطة؟ لا، تختلف من شخص إلى شخص، صح؟ أيضا الظهور أمامي أنا عندما غضب القاضي ألا يظهر ذلك علامات على وجهه؟ يظهر الغضب على وجهه. طيب ليش ما نجعل العلة الغضب؟ وهذا بدلالة الإيماء والتنبيه، وهذه بناخذها في صفحة 7. دلالة الإيماء والتنبيه أظنها صفحة كم؟ لا صفحة 8. دلالة الإيماء والتنبيه بندرسها. لماذا لا نجعل العلة الغضب؟ أيوة أنت. أيوة أنت اللي رفعت يدك. لا، العلة الغضب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقضي القاضي بين اثنين وهو غضبان. لا هو اللي وراء. ها؟ لا، ما بنقيس عليها الحزن، ما بنقيس عليها العطش، ما بنقيس عليها الجوع، ما بنقيس عليها الصداع، ما بنقيس عليها الحمى. لو قلنا أن العلة الغضب ما بنقيس عليها إلا الغضب، لأن العلة الجائع الحزين هل علة الغضب موجودة فيه؟ إذن انتفى الشرط الأول من شروط الفرع. شفت المشكلة كيف؟ طيب صار عندي مشكلة الآن. لو قلت أن العلة الغضب مشكلة مع أنه منصوص عليها في الحديث العلة، لكني ما أتيت بها، إنما استخرجت العلة، وهذا اسمه تخريج المناط. استخرجت العلة بأنها تشويش الفكر المانع من حصول النظر أو من استيفاء النظر في الحكم، فاستخدمت علة أخرى. نقول نعم يا شيخ. تحمل على الغالب، ويكون الغالب كافي في مثل هذه المسألة. جميل. أيوة أنت يا شيخ. ها. نعم. اسمحوا لي، ترى السن قد له، ولذلك الصوت يلا اسمعه. تفضل ارفع صوتك. إذن ممتاز. إذن أنت تقول العلة التشويش الحاصل في الذهن ظاهر للقاضي وأيضا منضبط، صح ولا لا؟ إذن نستطيع أن نفرق بين مسألتين على هذا الكلام، هي ظاهرة منضبطة. نستطيع أن نفرق بين مسألتين: بين العلة الحاصلة في الحكم بين اثنين فلا بد من الظهور، وأتينا به في باب البيع فقلنا أن من شروط البيع الرضا، لكن العلة في البيع الصيغ، فأسقطنا الرضا وأتينا بالصيغ لأنها علاقة بين اثنين. أما إذا كانت ناتجة من واحد فيكفي العلة في نفسه لأنه أعرف بنفسه، فهو مستطيع من داخله أن يضبطها وهي ظاهرة عنده. فعندما أتاه الصداع أذهب عقله، عرفه أنه غير متزن فلا يحل له القضاء، فهي ظاهرة في ذاته، بخلاف لما تكون بين اثنين كالنكاح. النكاح بين اثنين لابد من إيجاب وقبول، البيع بين اثنين فلا بد من إيجاب وقبول أو صيغة معاطاة، فتختلف بحسب
إما أن تكون من اثنين بين اثنين أو تكون لوحده، فإن كانت لوحده فيكفي ما في نفسه، وإن كانت بين اثنين فلا بد إما بالقول أو الفعل. إذن فاللي يظهر والله أعلم أن العلة صحيحة هنا. وكذلك العلة في المسألة الثانية. الشرط الثالث ألا ترجع العلة على حكم الأصل الذي استنبطت منه بالبطلان. فهمتوا شيء؟ ألا تعود العلة على الأصل بالإبطال. فلما آتي بعلة لا بد أن هذه العلة لا تبطل ليش؟ الأصل، لا تبطل حكم الأصل. لو أبطلت حكم الأصل إيش تعتبر؟ تعتبر العلة باطلة. الأصل ما هو باطل، العلة باطلة. إذن نقول إذا عادت العلة فأكلت الأصل أفسدت الأصل، فنقول العلة ماذا؟ باطلة. وضحت هذه؟ وهذه قاعدة عند الأصوليين، ألا تعود العلة على الأصل بالإبطال. هنا قلت ألا ترجع العلة على حكم الأصل الذي استنبطت منه بالبطلان. طيب مثال، نأخذ المثال الذي به العلة تفسد الأصل. تعليل الحنفية وجوب الشاة في الزكاة بدفع حاجة الفقير. يكفينا أن ندفع حاجة الفقير، يعني العلة في الزكاة أن ندفع حاجة الفقير، هذه العلة في الزكاة. فقير نعطيه ما يغنيه. الأصل إخراج شاة، والدليل والحكم واجب، والدليل في كل 40 شاة ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ شاة. إذن تخرج شاة. طبعا الكلام على مذهب الأحناف، الجمهور يرون أن ما يجوز إخراج القيمة. الفرع دفع قيمة الشاة. فلو أنه قال قيمة الشاة 1000 ريال، فراح وقال هذه 1000 ريال لمن؟ لك أيها الفقير. هنا هل توجد العلة في الفرع؟ نقول نعم، بل إن الفقير أحوج إلى القيمة منه إلى الشاة. ماذا يصنع بالشاة؟ سيذبحها ويأكل لحمها، أو يبيعها برخص ويستخدم النقود. فبدل ما يبيعها ب1000 ريال يبيعها بكم؟ 500 600 ريال، كما يفعلون في زكاة الفطر. يأخذونها من الناس، ماذا يصنعون؟ يخرجونها، يجمعون الأرز ثم يذهبون يبيعونها برخص. الرجل أنت تشتري الكيس الصغير ب60 ريال وهو يبيعها ب30، لأنه ما يريد رز، يريد إيش؟ مال، نقود يشتري بها ثياب لأولاده. فالأفضل أنك تعطيه ماذا؟ نقود. وضحت؟ طيب هل دفع حاجة الفقير بالقيمة هل هنا أبطلت الحديث؟ نعم، لأنه قال في كل 40 شاة شاة، وهذا يقول في كل 40 شاة قيمة شاة. وضحت الآن؟ طيب الأصل، الفرع، الحكم أي حكم الأصل ودليله، والعلة. ركزوا معي. الأصل شو هو؟ دفع شاة. الحكم وجوب. الدليل في كل 40 شاة شاة واحدة يعني. طيب العلة دفع حاجة الفقير. الفرع دفع قيمة الشاة. فأنا أحقق الأفضل للفقير بأن أدفع حاجة الفقير بهذه الطريقة. ما رأيكم؟ قالوا أي الجمهور أن دفع قيمة الشاة ماذا حصل في الحديث؟ ألغى هذه الكلمة. ماذا صنع؟ ألغى هذه الكلمة. لما دفع قيمة الشاة ألغى هذه الكلمة. واضح؟ فعاد النص، عادت العلة على النص بالإبطال، وبقي أنه يجوز دفع قيمة الشاة. إيش توقعون الأحناف يردون؟ أمامكم على السبورة وعندكم في الورق. ها؟ أيوة شيخ. ها؟ الأحناف ما قالوا كذا، صح ولا لا؟ هل قالوا هذا الكلام؟ ما قالوا هذا الكلام. الأحناف ماذا قالوا؟ قل يجوز ماذا؟
يجوز الاثنين. هم ما ألغوا، هم هل أبطلوا هذا الحديث؟ الأحناف لم يبطلوا هذا الحديث، بل قالوا في كل 40 شاة شاة. هل تريد إخراج شاة؟ أخرج شاة. هل تريد إخراج قيمة الشاة؟ أخرج قيمة الشاة. وقيمة الشاة بديل عن إيش؟ عن الشاة. وضحت هذه المسألة؟ فهل ترون أن هذا المثال داخل تحت شرط ألا تعود العلة على الأصل بالبطلان؟ هل ترون أنها داخلة فيها؟ نعم، مصمم على رأيك؟ وأنت اشترى؟ لا، أنتوا اختلفتوا. ليش اختلفتوا؟ لازم تتفقون ولا؟ اي نعم. أنت هل ترى أن الأحناف أتوا بعلة تعود على الأصل بالإبطال؟ لا. وأنت؟ أيوة. طيب إيش قالوا الأحناف عشان تتضح لك الصورة أنت؟ وكلامه صحيح. قالوا هو مخير، إن دفع شاه يدفع شاه، ما يريد أن يدفع شاه يدفع قيمة الشاه. إذن الأحناف هل أبطلوا النص؟ سؤالك، هل أبطلوا النص؟ هل أبطلوا النص؟ قالوا تبغى تخرج شاه خرج شاه، ما قالوا شيء، أو خرج بدلا عنها وهو القيمة. إذن الأحناف لم يعود تعود علتهم على النص بالإبطال أو على الأصل بالإبطال أبدا. لماذا؟ لأنهم جعلوا لها الخيار. خلاص؟ طيب نأتي إلى المثال الثاني. يا شيخ، دليل إخراج القيمة قالوا القياس. قسنا الفرع وهو إخراج القيمة على الأصل وهو إخراج الشاه. ايش العلة الجامعة؟ دفع حاجة الفقير، فقاسوا. نحن نقول قياسكم باطل. واضح الآن؟ طيب نعم يا شيخ. الآن أخذنا الأحناف أبطلوا جزء من النص بحيث أنهم ما جعلوا الزكاة كلها شاه، كأنهم حطوا به شاه يعني أعطوا خيار، يعني أبطلوا جزء من النص. ما هو أبطلوا جزء من النص، هم وسعوا دائرة النص، فقالوا يا تخرج شاه يا تخرج قيمة الشاه، والخلاصة أن البدل يأخذ حكم الأصل، وانتهت القضية. خلاص؟ فلذلك الرد بهذا الأسلوب ليس برد قوي، ليس برد قوي، ولكن نبحث عن أدلة أخرى. فيه نعم يا شيخ. نعم. كونه خبر أحد. هم يستخدمون هذا، بس احنا ما هو مجال المثال الآن. طيب خلوني أعطيكم مثال عشناه انتشر في الجروبات الواتساب وغيرها، مثال مهم جدا أتى به أحد العلماء في المملكة وقال أن دية القتل عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، ودية الظهار عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فيطعم 60 مسكينا. تعرفون واضح الترتيب. خلونا نأخذ الظهار كفارة الظهار عتق رقبة. طيب لم يجد صيام شهرين. طيب فإن لم يجد أو لم يستطع إطعام 60 مسكينا. صح ولا لا؟ هذه كلها قال يجوز إذا لم يجد عتق الرقبة أن يخرج قيمة الرقبة نقودا يتصدق بها الفقراء المساكين. عرفتوا ماذا قال؟ قال إذا يعتق رقبة إن لم يستطع يخرج قيمة الرقبة نقودا ويتصدق بها. فرحنا وشفنا كم قيمة الرقبة، والله 10,000 ريال. قال إذن أخرج 10,000 ريال وتكفي. واضح الآن؟ طيب إذن قاس قيمة الرقبة على عتق الرقبة، صح ولا لا؟ لأنه لم يجد الرقبة. هيا نطبق نفس الكلام اللي قلناه عند الأحناف، نطبق على كلام هذا الرجل. الأصل عتق رقبة، الفرع قيمة الرقبة. خلاص؟ النص معروف. العلة قد تكون ايش؟ دفع حاجة الفقير، لماذا؟ كإطعام المسكين أو غيره، أو فكاك لرقبة هذا المظاهر. طيب هل ترون أن العلة الموجودة هنا تعود على الأصل بالإبطال، ولا هي زي كلام الأحناف؟ ولا في اختلاف؟ هل في اختلاف؟ في اختلاف الشوة؟
فكر، حاولوا نجيبون الاختلاف. قل. يعود على المعتق نفسه اللي يعتق، لكن بيدفع قيمتها لا يعود على الشخص، على الفقراء، يمكن يوزع على 100 فقير. اي صح، هذا جواب. ها ما في تخيير، فيها بس دفع فقط. لو كان فيها تخيير فيها هذه حديث واحد في كل 40 شاشة وانتهينا، صح ولا لا؟ هذا ايش فيه الظهار؟ لا، عبارة أدق من هذه. في بدائل. الله عز وجل قال فمن لم يجد فصيام شهر متتابعين، وأنت تقول فمن لم يجد فيخرج قيمة الرقبة. إذن ليس هنا بدائل، لكن هنا بدائل. فهنا البديل جاءت به الشريعة، وأنت جئت ببديل خارج عن الشريعة، فأنت أصلا أتيت بحكم يناقض ماذا؟ الأصل، ويعود عليه بالبطلان. كيف؟ عتق رقبة، طيب فإن لم يجد أتى ببديل، أنت تقول لا. فليست الإشكال في العتق هنا، لا يروح أذهانكم هنا، يروح هنا مع صيام شهرين. لما لم يجد يصوم شهرين متتابعين، هو يقول لا قيمة الرقبة. طيب هذه مشكلة. إذن عاد على الأصل بالبطلان ولا ما عاد؟ عاد على الأصل بالبطلان، ولذلك كلامه باطل. واضح المسألة؟ طيب ناتي إلى مثال آخر، التعليل بالقتال في سبيل الله. واحد يمسح السبورة. التعليل بالقتال في سبيل الله في حديث لا سبق أو لا سبق إلا في نصل أو خف أو حافر. الآن أريدكم أن تجعلوا أصل وفرع وعلة وحكم. يلا. وعللوا القتال في سبيل الله، واجعلوا الصواريخ والطائرات فروع. يلا سهلنا عليكم. جزاك الله خير. انتهيتم؟ طيب يا أحبة، الآن نريد الأصل. أيوة أنت تفضل. الرمي الأصل الرمي، سباق الخيل، الإبل. خلاص. الحكم جواز دفع الجوائز فيها. خلاص. الدليل لا سبق إلا في نصل أو خف أو حافر. الفرع الطائرات، خلاص ولا لا؟ السفن مثلا، الرمي بالرصاص،
وهذا الرمي بالسهام. خلاص. هل نقيس الطائرات، السفن، الرمي بالرصاص وغيرها على هذه فنجعل فيها جوائز؟ هل نقيسها عليها؟ نعم نقيسها. طيب ايش العلة؟ العلة التدرب على القتال في سبيل الله. فلو نظرنا إلى الثلاث سنجد أن الثلاث في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم عليه القتال: الرمي بالسهام، وركوب الخيل، وركوب الإبل. فهذه الثلاث الأصل، هذه الثلاث التي هي الأصل هي أساس القتال في سبيل الله وليس الجهاد. انتبهوا الفرق، وهذه تحتاج دراسة بين في المؤثر والملائم لكني لن أشرحها. فهي التدرب على القتال في سبيل الله. استنبطنا منها أن إذا كان السباق عن طريق الطائرات، السفن، الرمي بالرصاص، أيضا تدريب الجنود في الجري والعاب القوة، العاب التايكوندو والكاراتيه وغيرها، كلها من أجل التدرب على القتال في سبيل الله، فهذه ادفع فيها جائز. خلاص. معناها أنها إذا كانت الرياضة في غير القتال في سبيل الله فلا يجوز فيها ليش؟ الجوائز، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ لا سبق لا جوائز. واضح الآن؟ والعلة كما رأيتم التدرب على القتال في سبيل الله. طيب هنا هل العلة عادت على الأصل بالإبطال؟ ايش رأيكم؟ أنتم ضبطتوا على الجدول الموجود؟ طيب هل العلة عادت على الأصل بالإبطال؟ هل أبطلت حكم الأصل التدرب على القتال في سبيل الله؟ هل أبطلت حكم الأصل؟ حد عنده جواب ولا أجاوب أنا؟ أيوة، أبطلت ولا لا؟ إيوه لا، بس ما أبطلت، باقي كما هو. أحسنت. غيره؟ طيب خلوني أعطيكم رأيي. أنا يظهر لي والله أعلم أنها أبطلت العلة هذه، أبطلت الأصل. فالآن يوجد سباق خيل لكنه ليس مقصود به القتال في سبيل الله، فقد استغني عن الخيل في الجهاد في سبيل الله بالدبابات والطائرات. وش تسوي الخيل؟ صح ولا لا؟ طيب ويوجد سباق الهجن، الهجن، وهو من باب التسلية والمتعة والانبساط فقط، ولا علاقة له بالقتال في سبيل الله. فعلى هذه العلة هل يجوز سباق الخيل؟ هل يجوز دفع الجوائز في سباق الخيل؟ طبعا يجوز سباق الخيل، لكن هل يجوز دفع الجوائز فيه؟ لا يجوز دفع الجوائز في سباق الخيل الموجود الآن، ولا يجوز دفع الجوائز في سباق الهجن الموجود الآن، لأنه ليس في سبيل الله أبدا. طيب ننظر في الحديث: لا سبق إلا في نصل أو خف أو حافر. خف الإبل، حافر ليش؟ الخيل، والنصل السهام. طيب ماذا صنعت هذه العلة؟ عادت على الأصل وهو هذا وهذا بالإبطال. عادت عليه بالإبطال ولا ما عادت؟ عادت عليه بالإبطال، أبطلتها خلاص. فأصبح سباق الخيل ودفع الجوائز فيه حرام، وهذه قال بها بعض المعاصرين، قال ما يجوز دفعها في الخيل الموجودة الآن، إنما في التدرب على القتال فقط. إن كانت هذه الخيل ندربها لأجل القتال في سبيل الله فلا بأس. فعادت على الأصل بالإبطال. اقتنعتوا ولا باقي؟ خلاص مقتنعين؟ ترى شوف، انك تفهم هذه قضية، انك تقتنع هذه قضية أخطر. أحيانا قد تفهم كلامي لكن والله ما أنت مقتنع فيه، وهذا يدل على أنك إنسان مستقل في شخصيتك، ودك أنت تعيش بشخصية مستقلة. لن أكون تبع أحد، لن أسلم عقلي لأحد. هذا هو روعة الفقه. لكن بعض الناس اقتنع أنا وخلاص، يلا أي أحد اللي يقول الشيخ هو اللي يمشي، الشيوخ أبخص. ينفع هذا الكلام؟ ما ينفع. الفقيه يستخدم عقله كثيرا. فما رأيكم؟ هل ترون أنها أبطلت؟ أنا أرى أنها أبطلت. أحد يخالف؟ تفضل مساعد. إيه؟ ليش؟ لا الآن لو أنهم استخدموا الخيل في المتعة، سووا لهم إضمار ومتعة، ولا ما يستخدمونها في القتال. يعني أن العلة هنا عادت على النص بالإبطال لو سلمنا بالعلة،
لا يا شيخ، لو سلمنا بالعلة. فهمت الآن؟ العلة هنا عادت على النص بالإبطال، لو سلمنا بالعلة نبطل النص. النص هنا يعم سواء كان الخيل أو الإبل لأجل القتال أو لغير أجل القتال، النص عام فيها كلها، فعادت وألغته. نعم، العلة تعود عادت هنا على النص بالإبطال، وهذا مشكلة. طيب ما الحل؟ نعم يا شيخ الأخير. ما فهمت، ترى صوتك بعيد وذاك ما أدري إيش قلت. أيوة هذه العلة تدرب على القتال. أيوة والسهام مجموعها دل على العلة. طيب للقتال قصدك وليست للقتال؟ لا شوف يا شيخ، إن كان لأجل التدرب على القتال فنحن نتفق جميعا أن الثلاث هذه جائزة. الإشكال فين؟ الآن في هذا الزمن يعملون مسابقات خيل بدون إيش؟ قتال في سبيل الله. طيب هل تحققت العلة؟ نقول لا، ما تحققت. لكن هنا لو قلنا بالعلة سنمنع النص ونحرم هذا الشيء الذي أباحه النبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو الإشكال. طيب على كل حال، هنا بعض العلماء، جمهور العلماء، ذهبوا إلى أنه ليس هناك علة، وأن لا يجوز السبق إلا في الثلاث هذه فقط، ومنعوها من الباقي، وهذا قول قوي. والذين قالوا أن التدرب على القتال في سبيل الله أيضا قول وجيه وله وجه، ولا زالت المسألة من المسائل الحائرة في الذهن. نعم. كيف تحصل السبق بالخيل؟ يعني الخيال نفسه هو يقوي نفسه. الخيال نفسه ايش؟ الخيال نفسه ايش فيه؟ ايش دخل الخيال؟ هو اللي يقوي نفسه بالركوب، يعني ما هو اي خيال يركب، ما هو اي واحد يركب. احنا لماذا نعمل تدريب؟ ندرب نفسه الركوب على الخيل، ما ندرب مثلا. ما فهمت. الآن العسكر من اللي يدربهم؟ لابد لهم من مدربين، لابد لهم من دورات، لابد لهم من مسابقات لأجل أن تحفزهم على التدرب، ثم بعد ذلك ينطلقون إذا جاءت الحروب. عرفت الآن؟ قضية أنه يقوم نفسه معناها أني سلمت القيادة الخيال أو الفارس أنه يدرب نفسه وانتهت القضية. لا، فيش دور الحكومة. الحكومة تدرب الفارس على القتال، وتدرب الطيار على الطيارة، لابد. فمن صور التدريب السبق، المسابقات، لابد يا شيخ. طيب طبعا هذه من المسائل المحيرة، هذه المسألة أوردتها لكم لأحيركم كما تحيرت أنا. طيب نرجع. الرابع ألا تخالف أي العلة نصا ولا إجماعا. طبعا العلتين المسألتين اللي في صفحة 2 لم تعد على النص بالإيش؟ بالإبطال، فلا داعي نعود لها. نعم. طائرات والسفن، إيه على التعليل بهذه العلة، نعم تقاس. لكن الذي نقض العلة ماذا نقول له؟ نقول لها عدل في العلة ونحن نقبل. وإلى الآن لا زالت المسألة حائرة، لكن مذهب الجمهور أجود، ألغوا العلة تماما وأبقوا على الثلاث. الرابع ألا تخالف نصا ولا إجماعا. مثال مخالفة النص أن يقول حنفي، أي من مذهب الحنفية، نقول الشرط ألا تخالف نصا ولا إجماعا. مثال مخالفة النص أن يقول حنفي امرأة مالكة لبضعها فيصح نكاحها بغير إذن وليها كبيعها سلعتها. خلاص؟ طيب خلونا نطبق. الأصل بيعها لسلعتها، حكم الأصل صحة البيع، الفرع صحة النكاح، العلة أنها صاحب ملك، فهي صاحبة الملك لمالها وهي صاحبة الملك لبضعها. فهنا العلة موجودة في الفرع ولا ما هي موجودة؟ وموجودة في الأصل. إذن القياس صحيح ولا ما هو صحيح؟
القياس رسما صحيح، لكن في علة واحدة وإشكال واحد، وهو أنها خالفت حديثا، خالفت نصا نبويا. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة نكحت نفسها بغير إذن وليها فنكاحها باطل. أيما امرأة نكحت نفسها بغير إذن وليها فنكاحها باطل. طيب، هل هذا القياس خالف هذا النص ولا ما خالفه؟ خالفه. فنتيجة القياس أن يجوز المرأة أن تنكح نفسها، بينما الحديث يدل على أن نكاحها باطل، فدل على فساد القياس. وهذا يسمى عند الأصوليين في باب قوادح العلة فساد ليش؟ الاعتبار. فهذا قياس فاسد الاعتبار. طب هذا مخالفة النص. مخالفة الإجماع: مسافر، هذا المثال، فلا تجب عليه الصلاة في السفر قياسا على صومه في عدم الوجوب في السفر. يعني مسافر سافر فنقول له يجوز لك أن تصوم ويجوز أن تفطر، خلاص. الفرع: يجوز لك أن تصلي ويجوز لك أن تترك. العلة: السفر، لذلك عللت بالسفر ولم أعلل بالمشقة. انتبهوا، عللت بماذا؟ بالسفر ولم أعلل بالمشقة، لأن المشقة لا تنضبط. فالعلة موجودة في الصلاة وموجودة في الصوم. فكما أن الصوم يجوز له أن يصوم ويجوز له أن يفطر، فقلت حكم الأصل لا يجب عليه في السفر. طيب والفرع: الصلاة لا تجب عليه في السفر، فيترك الصلاة حتى يعود إلى بلده. خلاص. القياس صحيح، لكنه خالف، لا ما خالف النص، خالف الإجماع. وضحت المسألة؟ فقلت تحت: وهذا مخالف للإجماع، وهو قياس فاسد الاعتبار. هو قياس فاسد الاعتبار لمخالفة النص ومخالفة الإجماع. فإذا جاءنا قياس يخالف النص أو يخالف الإجماع فهو قياس فاسد، حتى لو كانت أركانه سليمة وأصله وفرعه وعلته وحكمه سليمة، لكنه خالف نصا أو خالف إجماعا فيعتبر قياس فاسد ليش؟ الاعتبار. لكن ننتبه، ما معنى مخالفة النص والإجماع وقياس فاسد الاعتبار؟ هذه مسألة اسمها في باب قوادح العلة مسألة تطول، لأن أحيانا قد يظن الظن أنها خالفت ماذا؟ خالفت النص أو خالفت الإجماع، وهي لا تخالف لا النص ولا الإجماع، والجمع بينها ممكن. وهذه تأتي إلى مهارات من؟ مهارات الباحث والمجتهد. طيب، في القياسين، قياس القاضي الغضبان وقياس المحصنات، هل يوجد شيء خالف القياس هذاك خالف النص وخالف الإجماع؟ لا، قياس صحيح. انتهت شروط العلة. شروط العلة الأربعة انتهت. أحد له سؤال؟ تفضل يا بدر. ها؟ أيما امرأة نكحت؟ الأحناف ماذا يقولون؟ لا، ماذا يقولون الأحناف في الحديث؟ يقولون هذه في الأمة، فلو تزوجت الأمة فلا بد أن تستأذن سيدها. أما الحرة فيجوز لها أن تتزوج بدون، فحملوا الحديث على الأمة وخرجوا مرتاحين، وهو استدلال بعيد جدا، لأن النص صريح، قال أيما امرأة عامة في كل امرأة. نعم. يقضي، هو بيقول أنا بقضي الصلاة بعد السفر. إيش تقول له؟ هو يقول له شوف أنا بسوي زي الصيام، أنا ما بصلي 4 أيام 5 أيام، بسافر وأروح وأرجع ما بصلي، زي ما بصوم، وإذا رجعت إلى بلدي بقضي الصيام وبقضي الصلاة. الرد كيف ترد عليه؟ صعب. لكن لما تقول له أنت خالفت الإجماع، القياس تابع، القياس بعيد ليس كالإجماع، الإجماع قريب، بل بعض العلماء يرى أن الإجماع أقوى من النص، أقوى من القرآن والسنة. حد له سؤال؟ أيوة حاكم. ها؟ ما أدري ماذا تقول.
أنت تبغى ترد على الأحناف في قضية أنهم حددوا الأمة؟ أيوة، إيش تبغى تقول؟ إيه جيد، هذا رد آخر، وهذا اسمه فساد الوضع. جيد، أحسنت. أيوة أنت. إيه. ها؟ الشاه. إيه. لا، الجمهور. أنا يظهر لي والله علم الجمهور، النبي صلى الله عليه وسلم قال في كل 40 شاة، خلاص شاه. طيب نأتي إلى زكاة الفطر على هذه المسألة. الآن عامة الفقراء يجمعون الزكاة ثم يذهبون إلى السوق ويبيعونها. طيب نعطيهم فلوس من البداية وانتهينا. وهذا الذي قال به بعض أهل العلم في هذا العصر. وطبعا هذا القول، قول زكاة الفطر أنه يجوز القيمة، هذا مذهب قديم عند بعض الصحابة كعمر بن الخطاب وغيره، وموجود عند بعض التابعين وكذلك الأحناف. لكن أنا يظهر لي والله أعلم أن المشكلة ليست هنا. المشكلة في أمرين. المشكلة الأولى أنك تذهب إلى السوق لتشتري رز أو بر أو شعير أو تمر، فتجد أن في ناس جالسين وملابسهم مبتذلة، فتذهب وتمر كذا توزع عليهم وتمشي. وأحيانا يوقفون أمامك في الطريق، عطنا الزكاة، هذه زكاة فطر هاتها، وعطنا من حق الله، عباراتهم المعروفة. أنت هل تعرف أنهم فقراء؟ أنت ما تعرفهم، كيف أعطيتهم؟ زكاتك باطلة لا تصح منك أصلا. فيأخذون هذا البر أو الرز ويرجعون للدكان عندهم، هو خارج من الدكان قابلوا عند الباب، يرجعون يبيعونه ويجلسون ثاني مرة عند الباب وينتظرون مثل هؤلاء المغفلين. بينما لو ذهبت إلى الفقير الحقيقي يتمنى الرز، يعني عارف أنا فقير حقيقي يقول اللهم لك الحمد، هذا الأرز والله ما أعرفه طول السنة، البر والأرز هذه ما أعرف، ما عمري اشتريت رز وبر، يجيني في زكاة الفطر ويكفيني إلى رمضان السنة الجاية. فهو مرتاح من هذا الجانب، حل مشكلة واستخدم ماله في شيء آخر. هذه نقطة. النقطة الثانية، كل زكواتنا رز بينما النبي صلى الله عليه وسلم نوع لنا. أنت زك بر وهذا شعير وهذا تمر وهذا أرز وهذا، لما يتنوع على الفقير يستفيد منها الفقير. لكن كلنا نصب في شيء واحد. الأمر الآخر، كلنا فلان فقير مشهور عندنا أنه فقير، فكلنا نصب زكواتنا نملى بيته، جنبه الجار اللي جنبه فقير أسوأ منه حالا ولا نعطي شيء. هذا حالنا. عندنا إشكالات نحن في توزيع، فلو وزعناها صحيحة لوجدنا خيرا كثيرا يستفيد منها الناس بزكاة الفطر. فهذا الإشكال نحن نقع في العيوب ثم نصححها بعيب آخر وهو إخراج القيمة في زكاة الفطر. هذا أنا أرى أنه خلل. نعم، أحد له سؤال؟ تفضل شيخ. ارفع صوتك. هذا ايه؟ ها؟ يشترط في العلة مسألة يسمونها الاضطراد، وجعلوا من قوادح العلة النقض. مثل لو قلت ليش ما جعل التدرب على القتال في سبيل الله أغلبي، صح ولا لا؟ سيقول لك كذا ألغيت باب النقض كامل، وهو أهم باب في أبواب الإيش؟ في أبواب القياس، أهم باب النقض. وأنت كيف تستطيع أن تنقض على خصمك إلا بإيراد صور غير موجودة؟ وهذا إشكال، لابد أن تكون في جميع الصور. وضحت لك؟ أحد له سؤال؟ يا شيخ. إلى هذا القياس إيه؟ نقول القياس صحيح لكنه فاسد. لماذا؟ خالف الإجماع. ولا كصورة، صورة القياس مضبوطة، ما شيء مضبوط، في إشكال؟ ها؟ لا، وش الفارق؟ إيش الفارق؟ إيش بيكون الفارق يا شيخ؟ كيف؟ شوف يا شيخ، لابد أن يكون الفرع مخالف للأصل، لابد. لو كان الأصل مشابه الفرع مشابه للأصل من كل وجه، ما هذا بقياس. فهمتني؟ لابد أن يختلفون، لابد أن يكون الفرع مليء بالاختلافات مع الأصل. إذن إيش معنى القياس مع الفارق؟ وهذا اسمه في قوادح العلة الفرق، قياس مع الفارق المؤثر وليس كل فارق. واضح الآن؟ الفارق المؤثر فقط، وهذا سيأتي في بابه. طيب، أحد له سؤال؟ أيوة أنت.
ارفع يمينك يا شيخ. ها طيب تفضل. الظاهرية ايش فيهم؟ هم من أحد الأسباب التي جعلت الظاهرية ينكرون القياس كثرة الأقيسة الخاطئة. ولذلك ماذا يصنع ابن حزم؟ يقول شوفوا القياس، المالكية يقيسون كذا وكذا، الحنفية يقيسون كذا وكذا، الشافعية، وكلها غلط وكلها ما صحيح، فيها أقيسة ما هي صحيحة. فكثرة الأقيسة الفاسدة ولذلك جعلت الظاهرية ينكرون القياس. ولذلك لما جاء الشنقيطي محمد الأمين الشنقيطي يرد على ابن حزم في كتاب مذكرة أصول الفقه، ماذا صنع؟ قال كل الأقيسة التي أنكرها ابن حزم أصاب فيها لأنها أقيسة فاسدة، لكن ابن حزم لا يستطيع على القياس الصحيح. وكذلك رد عليه في أضواء البيان. فلو رجعت إلى كلام الشنقيطي يتضح لك الصورة أن ابن حزم يعتمد الأقيسة الفاسدة ويترك الأقيسة الأخرى وينكر بها. فجاء الشنقيطي قال لا، في أقيسة صحيحة كثير، لكنك أنت وجهتها إلى مثل هذه الصورة. واذكر أني ناقشت أحد الظاهرية وشد النقاش بيني وبينه في مسألة القياس، فقلت له سأورد لك مثالا. إذا قست أنت، لو قست مرة واحدة فأنت تؤمن بالقياس، لأن ابن حزم ينفي القياس، الظاهرية ينفون القياس. طيب لو قاسوا مرة واحدة فسد كلامهم، صح ولا لا؟ فقلت له لو أتيتك بمثال واحد وقست ما رأيك؟ قال أسلم لك وأرى بالقياس. قلت خذ. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا صلاة بحضرة طعام ولا وهو يدافعه الأخبثان. شو الأخبثين؟ قال البول والغائط. في إشكال في كلامه؟ قل طيب لو أن إنسانا قام يصلي فضغط عليه الريح وهو يصلي إلا يخرج الريح، فهل يكمل صلاته ولا يقطعها؟ قال يقطعها. قلت دليل، أعطني دليل من القرآن والسنة. تورط فقال ولا وهو يدافع الأخبثان. ايش تفهم منها؟ قلت أفهم منها البول والغائط. قال وش دليلك على أنها البول والغائط؟ شوف كيف الخرجة شفتوا؟ قال وش دليلك على أنها البول والغائط؟ ما يمكن الريح. قلت عادي أنا ما عندي مانع، اختار لي اثنين واجيب لك الثالث. عندك بول وغائط وريح، اختار ثنتين وبقي لي واحدة تقيس بها، غصبا عنك تقيس. قال لي بس هو ما يدري، يمكن انها يحسب انه غائط، يحسب انه الريح وهو غائط، ففر بهذا. قلت طيب سلس البول هل ينقض الصلاة؟ قال لا ما ينقض الصلاة. واحد عنده سلس بول ما يقف في البول، ينزل في السروال على طول الخط. فقلت له سلس البول هل ينقض الصلاة؟ هل يضر بالصلاة؟ قال لا صلاته صحيحة. قلت دليلك؟ قلت له نحن نقيسه على الاستحاضة المستحاضة، لكن أنت تقيسه على ماذا؟ فقال أقيسه على عموم البلوى، عموم الضرر، فأنا أبني على مسألة ليش؟ الضرر والحرج. فذهب إلى باب آخر وأرى أنه باب بعيد وقياسي أجود من قياسه. أوردت عليه دليل آخر، قلت الله عز وجل يقول في القرآن فإن طلقها فلا تحل له من بعد. الطلاق مرتان، تعرفون آية البقرة طلاق مرتان إلى آخر الآية. ثم قال فإن طلقها أي الثالثة فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. تزوجها واحد ثاني، فإن طلقها أي الثاني فلا جناح عليهما أن يتراجعا. فقلت له فإذا مات هل ترجع زوجها الأول؟ هنا الآية قالت فإن طلقها، ما رأيكم إذا مات هل ترجع زوجها الأول؟ قال لي وترجع زوجها الأول. قلت طيب هو دليلك أن إذا مات ترجع زوجها الأول إلا القياس؟ ما عندك إلا القياس. فقال لا عندي دليل. طبعا رجل عبقري، قال فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجها. فجاءت هنا الغاية وانتهت، فجاز بعد ذلك الزواج بها. قلت فما المصلحة من فإن طلقها فلا جناح عليهما يتراجع إن ظن أن يقيم حدود الله؟ ما الفائدة؟ فقال لي أي فائدة؟
أنا ما عندي شيء اسمه فائدة. هذا عبث بالقرآن أنك تبحث عن الفوائد. وهذه مشكلة ابن حزم. ابن حزم والظاهرية ينكرون العلة أصلا، وينكرون المصالح والفوائد، يأخذون بالنصوص على ظواهرها فيلغي الفكرة تماما. هذه بعض ما حصل في المناظرة، وهذا دليل على قوة موضوع القياس والنقاش الذي بين الأحناف أو بين الجمهور والظاهرية. قد أتوقع أنا بس أنا ما أعرف، ما أدري. طيب ننتقل إلى صفحة 7. أنواع العلة. حقيقة أردت أن أسميها تقسيمات العلة، لأنها وصف حقيقي وصف شرعي، هذا واحد، كلها متعارضة، وصف حقيقي عكسه وصف شرعي. علة قاصرة، علة مركبة، علة متعددة، علة بسيطة، هذه الثلاث شيء واحد. ثم رأيت أن نبقيها أنواعا، لأن لو أنواع عبارة مطاطة تحتمل كل شيء، لئلا أدخل في إشكالات. فقلت هناك وهذا أهم أنواع العلة، الوصف الحقيقي، العلة الحقيقية. سواء قلت وصف العلة ترى العبارة واحدة أو مناط. هناك وصف حقيقي. ما معنى وصف حقيقي؟ وصف محسوس، وغالب العلل وصف محسوس، وصف يندمج فيه العقل مع الحس. فالإسكار هل وصف شرعي ولا حقيقي؟ حقيقي، أمامي ذهب عقل وأمامي، واضح الآن؟ الكيل والوزن في البر وصف حقيقي وليس بشرعي، ولذلك إذا تعارض الوصف الحقيقي والوصف الشرعي المقدم هو الوصف ليش؟ الحقيقي وليس الشرعي. الوصف الشرعي وصف ضعيف جدا. وغيرها من أنتم لو رجعتم إلى كل الأوصاف السابقة كل أوصاف حقيقية، نادرة الأوصاف الشرعية. ننتقل الآن إلى الوصف الشرعي. الوصف الشرعي جعلوا فيه المعلول علة. أنا أتيت بعبارة الأصوليين حتى إذا قرأ أحدكم في كتب الأصول سيجد هذه العبارة، جعلوا المعلول علة، جعلوا الحكم الشرعي وصفا، جعلوا الحكم الشرعي وصفا. مثال النجاسة، فقد يعلل بالنجاسة، يعلل بالنجاسة. فمثلا فم الكلب نجس، خلاص، هل يقاس عليه بقية جسد الكلب؟ جلد الكلب وشعر الكلب ولحم الكلب وبراز وبول الكلب، هل تقاس عليه؟ نعم، العلة الجامعة النجاسة. فهل النجاسة هنا حكم فوظفها وصفا. ولذلك كثير من الأصوليين يقول الأحكام الشرعية لا تجعل أبدا علة. وضحت هذه المسألة؟ وبعض الأصوليين يرى أنها جائزة، وأنا يظهر لي والله علامة التوسع في هذا جائز. خلاص، ننتقل إلى الثانية وهي أوضح من الأولى. وهو مثل كونه من محظورات الإحرام. طيب، عندنا فدية الحلق. فدية الحلق ما هي؟ ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. صيام 3 أيام أو إطعام 6 مساكين أو ذبح شاة. هذه فدية حلق الشعر. جاء بعض العلماء فقاس عليها تغطية الرأس، وقاس عليها لبس المخيط، وقاس عليها الطيب، فجعل الفرع الطيب ولبس المخيط وتغطية الرأس. هذه الثلاث لا يوجد عليها دليل بالفدية. وضحت المسألة؟ لا يوجد دليل بالفدية أبدا. فاحتاجوا إلى ماذا؟ احتاجوا إلى القياس، فقاسوا الطيب وتغطية الرأس ولبس المخيط على الحلق، وكذلك تقليم الأظافر قاسوا على الحلق، وجعلوا فيها فدية، في هذه كلها فدية. ما العلة الجامعة؟ قالوا العلة الجامعة بينها كونها من محظورات الإحرام. كونها من محظورات الإحرام وصف حقيقي محسوس أم حكم شرعي؟ حكم شرعي. فهل يصح هذا القياس؟ من أبعد ما يكون. هذا القياس من أبعد ما يكون.
ولذلك الشنقيطي في أضواء البيان استنكر تماما فكرة أن هناك دليل أو قياس صحيح عليها، ويرى أن ليس فيها فدية أصلا. وهذا اللي يظهر لي والله أعلم، أن ليس في لبس المخيط ولا تغطية الرأس ولا استخدام الطيب، بل عندي دليل صريح في أن لبس المخيط واستعمال الطيب ليس فيه فدية. وهو صاحب الجبة الذي في عمرة الجعرانة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو لابس الجبة وفيها صفرة من خلوق، ومع ذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإزالة الخلوق وخلع الجبة ولم يأمره بالفدية، وغيرها من الأدلة. على كل حال، إذن قد يأتي من يقيس شيء على شيء والعلة عنده الحكم الشرعي. وقلت لكم كثير من الأصوليين ينكر، يقول ما في الحكم الشرعي، هذا ثمرة، الحكم الشرعي هذا نهاية. ثم علة غير مؤثرة ولا ملائمة، لا مؤثر ولا ملائم ولا مناسب ولا مرسل. ماذا تكون هذه العلة؟ علة تعبدية مشكلة. فكونهم محظورات الإحرام هل هذه علة؟ نقول لا، هذا معلول، والمعلول ليس كالعلة. فعلى كل حال لا تستخدموا الوصف الشرعي كثيرا، مثل صحة طلاق فصحة ظهار، النجاسة، محظورات الإحرام. حاول أن تستخدم دائما الوصف الحقيقي، مثل الإسكار، مثل قتل عمد العدوان، مثل قذف المحصنات، قضية العار في القذف. الأشياء الواقعية المحسوسة هذه هي التي تعتبر الوصف الحقيقي وهي المعتبرة. الثاني العلة المتعدية والعلة القاصرة. العلة المتعدية تتعدى من الأصل إلى غيره، فالإسكار وهو ذهاب العقل يمكن أن ينتقل إلى فروع أخرى كالمخدرات مثلا، نعم ممكن. مثلا العار في القذف يمكن أن يتعدى إلى مسائل أخرى، فمثلا القذف بالزنا يقاس عليه القذف باللواط، يقاس عليه القذف باللعن والسب والعبارات الأخرى مثل قضية الدياثة وغيرها، كلها يمكن أن يقاس عليها. فإذا كانت العلة متعدية جاز القياس، وهو قياس جازت العلة وهي علة صحيحة. طيب، بقي عندي هذه العلة المتعدية. وعامة العلل المتعدية نادر أن تجد علة قاصرة. ما معنى قاصرة؟ قاصرة على ذلك الأصل فقط، لا تتعدى إلى غيره. وذكرت لكم عدد الركعات المعدول به عن سنن القياس، لو وجدت له علة يبقى لا تستطيع أن تقيس عليه غيره. العلة القاصرة مثل النقدية في الذهب والفضة. أتيت بهذا المثال عامدا ليوضح مسألة أصولية أخرى. الأصوليون القدامى يقولون النقدية قاصرة في الذهب والفضة. لماذا؟ لأنه لا يعرف عندهم نقود إلا دنانير الذهب ودراهم الفضة، فلذلك قالوا العلة عليها قاصرة، ومشوا على هذا عامة الأصوليين. أما في زماننا هذا فقد انقلبت هذه العلة اللي هي النقدية والثمنية في الذهب والفضة، انتقلت إلى صور جديدة فأصبحت علة متعدية. إذن نقول قد يأتي زمان فتكون العلة قاصرة على الأصل فقط، وقد يأتي زمان آخر فتكون العلة متعدية إلى غيرها. قد يكون زمان العلة متعدية وفي هذا الزمان العلة ماذا؟ قاصرة. وقد تكون قاصرة زمان مثل النقدية أو الثمنية في الذهب والفضة، وتكون في هذا الزمان العلة ماذا؟ متعدية. كيف؟ في الزمن الأول كانوا لا يتعاملون إلا بدنانير الذهب ودراهم الفضة، أما اليوم فقد خرجت لنا الأوراق النقدية، فقسنا الأوراق النقدية على الذهب والفضة في كثير من الأحكام، وخاصة في الزكاة والربا. وأصبحنا نحكم على الربا الذي في الأوراق النقدية كما نحكم به في الذهب والفضة، فنقول لابد أن يكون يدا بيد مثلا بمثل. ثم خرجت بعدها النقود الإلكترونية، وأصبح تعاملنا كله ينبني على البطاقة البلاستيكية التي كل منا يستعملها الآن، سواء كانت البطاقة العادية أو الفيزا والماستر كارد وغيرها. فهذا دليل على ماذا؟ على أن العلة قد تكون يوم من الأيام قاصرة وتنقلب إلى متعدية، وقد تكون متعدية وتنقلب يوم من الأيام القاصرة. المتعدية تتعدى إلى غير الأصل، والقاصرة مقتصرة على الأصل لا تتعدى. طيب، العلة الثالثة أو التقسيم الثالث العلة المركبة.
في القصاص العلة عدلوها، كتبتها أنا خطأ. انظروا معي، العلة المركبة قلت عليها مثال القتل، العمد، العدوان، وهذا يوجب ماذا؟ القصاص. وقلنا في العلة المتعددة مثل نواقض الوضوء: البول، الغائط، النوم، لحم الإبل إلى آخره. فكروا معي، ما الفرق بين العلة المركبة والعلة المتعددة أو العلل المتعددة؟ هي العلل، ها، ما الفرق بين العلة المركبة والعلل المتعددة؟ ما الفرق؟ أيوة شيخ، ها؟ اسمع لي شيخ، 1 2 3 1 2 3 4. ماذا قلت؟ ما هي ايش؟ العلة المتعددة مستقلة، وهذه تترتب كل واحدة على الأخرى. كلام جيد، عبارة أدق. أيوة أنت. إذن العلة المركبة مركبة من أجزاء، فإذا انتفى أحد هذه الأجزاء انتفت العلة كلها، صح ولا لا؟ فمثلا خلونا ناخذ القصاص، رجل قتل رجل، خلاص، وحكموا عليه بالقصاص. لماذا؟ لأنه قتل، ذاك مات. إذن العلة الأولى القتل. يكفي القتل؟ لا، لأن أحيانا قد يكون قتل عمد وقد يكون ايش؟ قتل خطأ، فنشترط شرط ثاني في العلة وهو العمد. إذن الجزء الأول أنه قتل، والجزء الثاني أنه عمد، فيخرج القتل خطأ فليس فيه قصاص ولا شبه العمد. طيب في قتل عمد ومع ذلك جائز، مثل القصاص. فلو أن مثلا رجل قاتل أو رجل عمل قوم لوط أو مهرب مخدرات وأمر القاضي بقتله، فجاء السياف فضرب عنقه، قتله ولا ما قتله؟ قتله عمدا، قتله قتل عمد. هل يقتص من السياف؟ لا. ليش؟ لأنه لم يكن عدوان، إنما حق. فهنا لابد من اجتماع الثلاثة الأجزاء، فتكون العلة المركبة علة واحدة متركبة من أجزاء، فإذا انتفى أحد هذه الأجزاء انتفت. لكن هذه علة متعددة، إذا حصل البول وجب الوضوء. طيب ما حصل البول، حصل الغائط وجب الوضوء، ما حصل النوم وجب الوضوء. فكل علة تعتبر كل قائم بذاته ويصدر عليه الحكم. هذا الفرق بين العلة المركبة والعلة المتعددة. واضحة ولا ما واضحة؟ بقي عندي العلة البسيطة، علة واحدة زي الإسكار، لا هي مركبة ولا هي ايش؟ متعددة. خلاص؟ إذن صار عندي وصف حقيقي يقابله وصف شرعي، علة متعدية يقابلها علة قاصرة، علة مركبة وعلة متعددة وعلة بسيطة متقابلة أيضا. فصار عندي 3 تقسيمات وأنواع. كم عدد الأنواع؟ كم عدد الأنواع عندكم؟ 7. ها؟ حقيقة فات علي نوعين من أهم أنواع العلة، ذكروني. يعرف يرفع يده. في نوعين من أنواع العلة، هذا أهم شيء، وهذه بتجينا إن شاء الله في وقتها. ها؟ علة إيش؟ ظاهرة لفظية. لا يا شيخ. ها؟ لا، بتجينا هذه المسالك ليست الأنواع. ها؟ وعلة منصوص عليها. أحسنت. علة منصوص عليها سجلوها، وعلة مستنبطة. علة منصوص عليها في النص في القرآن أو في السنة، وعلة ماذا؟ مستنبطة.
عرفت ايش معنى علة منصوص عليها؟ مثل ماذا؟ من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل، علة ولا ما هي علة؟ علة. طيب هل هذه العلة هذه علة منصوص عليها؟ هل أستطيع أن أتدخل في العلة؟ لا. دعوني أعطيكم مثالا نحتاجه أيضا، وهو آية في نساء النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. الأصل من هو؟ من هو الأصل؟ زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، صح ولا لا؟ والفرع زوجات المسلمين أو نساء المسلمين، بلاش الزوجات، نساء المسلمين. نساء المسلمين. الحكم وجوب الحجاب، الحجاب الكامل. طيب العلة مستنبطة ولا منصوص عليها؟ منصوص عليها. قلوها ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. فهنا وجوب الحجاب وتغطية الوجه، فزوجات النبي صلى الله عليه وسلم يجب عليهن تغطية الوجه بدلالة هذه الآية: وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، جدار كيف خرق على وجهها، خلاص. فهنا وجوب الحجاب أو تغطية الوجه. العلة ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. هذه العلة موجودة في غير زوجات النبي صلى الله عليه وسلم ولا لا؟ متعدية ولا ما هي متعدية؟ منصوص عليها ولا ما هو منصوص عليها؟ منصوص عليها معناها قطعية. فإذا جاء أحد الناس يقول هذه الآية خاصة بزوجات النبي صلى الله عليه وسلم، فتقول له: ويلحق بهن نساء المؤمنين بدلالة القياس، والقياس هنا قطعي جلي. لماذا؟ لأن العلة منصوص عليها: ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. ثم تخيل معي قلوبكم من هم؟ من يبين لك وجود العلة في الفرع قوية جدا، وجود العلة في الفرع قوية. لما أمامك أمك زوجة النبي صلى الله عليه وسلم، هل تتصور أنك ستنظر إليها نظرة ريبة؟ لكن أمامك واحدة من بنات المسلمين في الشارع، لا، قد يحصل ريبة. إذن هنا فساد القلب في امرأة ليس لك بها علاقة أجنبية، ليس لك علاقة، ليست مثل أمك، الله حكم أنهم أمهاتنا. الثاني أنها زوجة محمد صلى الله عليه وسلم، لكن مت واحد من الناس ما نعرفه أكيد سيكون لها تأثير. ثانيا هؤلاء الصحابة، فكيف بنا نحن؟ هؤلاء زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، فكيف ببنات المسلمين؟ فهذا دليل على أن هذا القياس جلي، قياس 100% صريح. وهنا نقول ماذا؟ ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، يدخل في هؤلاء من باب أولى، فالعلة موجودة في الفرع، وطبقوا قياس صحيح لا إشكال فيه. طيب أحد السؤال، انتهينا من أنواع العلة، وأصلا انتهينا من أهم أبواب القياس، وننتقل إلى دليل العلة. دليل العلة أو مسالك العلة، وهو باب سهل ليس باب صعب. عندما نورد دليلا على العلة، سواء ارجع معي إلى الأمثلة السابقة، افتح صفحة 6. العلة ماذا؟ أول شيء دفع الحاجة للفقير. الجدول الثاني أنها صاحب ملك. الجدول الثالث السفر. هذه كلها علل، وكل علة تحتاج إلى دليل. كل علة تحتاج إلى ماذا؟ إلى دليل. فلا بد من وجود دليل لكل علة. أما أن يأتي أحدنا، لو تركنا العلة بدون دليل لأبحنا لكل من أراد أن يلعب أن يلعب، وأن يعبث أن يعبث. لكن لما أقول له ما دليل علتك، تحتاج إلى ضبط واجتهاد وعلم. فهذه من أهم المسائل، باب مسالك ليش؟ مسالك العلة. مسالك العلة هي أدلة الشرع التي تثبت بها العلة الشرعية. ثبوت العلة الشرعية مبني على أدلتها. فإذا جاء أحدهم وقال العلة الإسكار، قل ما دليلك؟ فيقول أمامي دليلان، نقلي أو عقلي، لأن أدلة يا نقلية يا عقلية. هذه مسالك العلة. مسالك العلة كثيرة وتختلف بحسب المذاهب. أنا اخترت فقط في أدلة النقلية 4 أنواع، وفي الأدلة العقلية 3
أنواع فقط وتركت الباقي من باب التسهيل عليكم، وأيضا لدخولها في أضرب الاجتهاد في العلة. فنبدأ أولا بالأدلة. الساعة 16 يا شيخ، وين المسؤول؟ تبغون نقف أنتوا تبغون نقف نكمل بكرة؟ إن شاء الله بكرة نخلص بدري أكثر من كذا. خلاص يكفي؟ طيب نقف هنا علشان نبدأ بكرة إن شاء الله من باب مسالك العلة. أسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق والسداد. طلب منكم اقرأوا الليلة في كتب القياس في هذه الأبواب التي درسناها، ستجدها سهلة جدا. 2 مسألة المصراة واجب، حلوها. خلاص جزاكم الله خير، وصلى الله على نبينا محمد.